كابتن، شلونك؟ hard luck في البدايه، يعطيكم العافيه. صراحة الاسود اليوم ما ادري ايش اللي صار فيهم. اول شيء، بسم الله الرحمن الرحيم. hard luck الجمهور العراقي. اليوم قدمنا مباراة كبيرة ضد المنتخب الاردني، منتخب مميز، صاعدين كاس العالم، وان شاء الله ننتظر دعم جمهورنا العراقي في الملحق في شهر اذار. اليوم شاركنا هاي البطوله، بينا للمدرب احنا محليين، العفو، قدمنا كل ما عندنا من اجل المنتخب العراقي، لكن هاي كره القدم يصير بها اخطاء، وخلال المباراة صار خطا واحد. كنا نتمنى الفوز، وتعرف وانت تابعت المباراة اكيد، المباراة كلها من صالحنا، بس نقول الحمد لله، مبروك المنتخب الاردني. نتمنى هالاخطاء ما تتكرر في الملحق، لان الملحق نبي نشوف الاسود. اكيد، هي كره القدم، فوز وخساره، صح لو لا؟ فوز وخساره، اي. بالملحق احنا يعني جنود المنتخب العراقي، نقدم كل ما عندنا، وان شاء الله قلت لك ننتظر دعم الجمهور العراقي بالملحق في شهر اذار، وان شاء الله نقدم كل ما عندنا ونتاهل لكاس العالم. ان شاء الله نشوفكم في امريكا باذن الله.